أو استوصانا بالدعاء من بيتك العظيم إلهنا وقفنا ببابك سائلين ولمعروفك طالبين ولعفوك راجين يا رب البيت لا تردنا خائبين ولا من عفوك يائسين ولا من رحمتك خانطين لا إله لنا سواك يا ربي فنرجوه ولا رب لنا غيرك فندعوه هذا حالنا لا يخفى عليك وضعفنا هذه بين يديك اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا وتولى أمرنا اشف مرضانا عاف مبتلانا اقض الدين